طب شو رايك بكنيستي؟ MTN وكذا. لك انت عامود. على راسي ايه. انت عامود. ايه. اذا ترفع ايدك تطق السقف. لا والله ترفع ايدك. ايه. وكنيسة MTN، برج MTN خالصين بالسنة نقطة يا اخي، بالسنة نقطة. والله يا علي ما تجي صوبي، بصير تجي صوبي. شبكة MTN. ما بصير تجي صوبي ابدا. لك مينك انت مشان انه ما حدا يجي صوبك؟ ولك وانا غدير البيك ولا؟ انت بزعل منا. مين غدير البيك يعني؟ طلع وين هذا هو. هذا هو. ايه. شو يعني؟ ما يعني شيء. طيب شو رأيك بنرجع على الطابي هلا؟ بنرجع يا رب دخيلك ترو. لا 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 لا، بدك تناقشني عن شو رأيك بالنادي اللي ما تشجعه السنة. لك شو النادي اللي بشجعه السنة؟ خرا النادي اللي بشجعه السنة. لك كل شيء خرا عندك، ليش هيك يا زلمة؟ طب رضاك عن اللعيبة شو؟ مين رضاي عن اللاعبي؟ ولك مالين بأمه، مالين علاقة كرة القدم اللاعبين. أنا أكثر فريق حبيته الأنتر لأنه خسر برشلونة بس. طيب شاطر بالتاريخ؟ أنا الشاطر. وحش. طيب شو بتعرف عن التاريخ؟ ميسي، ميسي التاريخ. يا ويلي. ايوه. تعال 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 حضني، تعال تعال.